عندما كان متوسط طول الرجل الياباني 157 سنتيمتر. قبل نحو 500 عام وصل عملاق إفريقي أسود إلى اليابان. في بدايته كان يروي القصص المسلية عن إفريقيا لكبير محاربي الساموراي، لكن بعد عام فقط بات أشهر محاربي الساموراي اليابانيين. وصلت شهرته لحد تدافع اليابانيين حتى الموت لرؤيته، لكن نهايته المأساوية بعد مقتل قائده ساقته ليكون منفيا وحيدا يبكي اشتياقا لأبيه وأمه. ماذا تعرف عن ياسوكي، أول محارب ساموراي أجنبي باليابان؟ ساموراي بالميلاد. رغم عدم وجود سجلات عن تاريخ ومكان مولد ياسوكي، أغلب المؤرخين ذهبوا إلى أنه جاء من موزمبيق. وصل ياسوكي اليابان مع المبشر الإيطالي الجيزويتي أليساندرو فالجينانو. ظهر في سجلات التاريخ فقط بين عامي 1579 و 1582. وصفته مذكرات رفاقه من محارب الساموراي بأنه كان طويلا ويصل طوله لنحو 188 سنتيمتر وأسود البشرة كالفحم. نظر اليابانيون إلى ياسوكو على أنه عملاق، نظرا لعدم تجاوز أطوال اليابانيين وسطيا 157 سنتيمتر في القرن السادس عشر، حيث كانت غالبية اليابانيين تعاني سوء التغذية. صديق الأمير. التقى ياسوكي بأودا نوبوناغا بعد وصوله بوقت قصير إلى اليابان. نوبوناغا كان من كبار الإقطاعيين ومن أوائل من عملوا على توحيد اليابان. لفت ياسوكي انتباه نوبوناغا بموهبته الجدلية وإتقانه اليابانية بسرعة. كان ياسوكي يسلي نوبوناغا بقصص من إفريقيا والهند. عامل نوبوناغا ياسوكي كعضو في أسرته، وكان ضمن عديد قليل جدا من الناس الذين يتناولون معه العشاء. وعندما رأى نوبوناغا ياسوكي وهو يتدرب على القتال، وصفه بأن قوته تعادل قوة 10 رجال. ثم رفع نوبوناغا ياسوكي إلى مرتبة الساموراي، ليكون أول شخص غير ياباني بالتاريخ يأخذ لقب ساموراي. ولأن الساموراي يبدأون تدريباتهم منذ الطفولة، يؤكد خبراء أن ياسوكي كان ذو خلفية عسكرية مسبقة. وخلال عام انضم ياسوكي إلى أعلى طبقات المحاربين، وبات يمتطي صهوة جواده بجوار نوبوناغا بكل المعارك. وفي عام 1579 عندما وصل ياسوكي إلى كويوتو عاصمة اليابان حينها، تدافع الناس حتى الموت لرؤيته. العشاء الأخير. في الليلة التي انقلب فيها جنرالات نوبوناغا عليه، كان ياسوكي على طاولة العشاء معه. وعندما وجد أمير الحرب نفسه محصورا في حجرة بقصره، مارس نوبوناغا السيبوكو، وهو طقس الانتحار، بعد أن طلب من ياسوكي أن يقطع رأسه بعد موته ويحملها مع سيفه إلى ابنه، وهو مؤشر على الشرف والثقة العظيمة وفقا لعادات الساموراي. وفي عام 1582 قام جنرالات نوبوناغا بنفي أول ساموراي أسود. لكن كتاب كوروسوكي الياباني ذهب إلى أنه بعد أن قتل نوبوناغا نفسه، نقل ياسوكي إلى معبد حيث كان يحلم بأبويه في إفريقيا ويبكي. برأيك، لماذا ما زال ياسوكي بعد 500 عام نموذجا للقوة والشجاعة ومصدر إلهام للكثيرين؟